أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة، يا ربي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي. اصرف وابعد عني الذل يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة، يا ربي.